والله حبيبي ما خرجت من الدار حتى يتاتي على الحلقه. يا اخي شجرتي طلع عليا. ستوب ياسر اندمجت في الشخصيه واسع بينكم. باهي اليوم شعر دوكيومونتير على لباس تقليد. السلام عليكم. كما قلت لكم سارة وفرح، اليوم باش نحكيو على المدينة العربي أو بالأحرى المدينة العتيقة. تأسست المدينة ذي في عام 698 ميلادي قرب جامع الزيتونة. كبرها حوالي 270 هكتار مع 29 هكتار لقصر القصبة أو قصر الحكومة وأكثر من 100,000 ساكن. ودخلنا من جهة ناجي القصبة. هذه المدينة ثقافة وأصالة وحضارة. تتميز المدينة بأقواسها والرخام الأبيض والأسود وبيبانها اللي تعدات عليهم أعوام وأعوام. جمعية النادي الرشيدي تابعة للرشيدية والمعهد الرشيدي يتقاملوا فيها أعضاء نادي صالحة. الرشيدي كان فيها نادي صالحة. تأسست الرشيدية عام 34 تحت إشراف العديد من الفنانين والعازفين في تلك الفترة ومنهم خميس درنان. هنا ناس بين الأحجار. وهذه مكتبة الديوان اللي كانت تملأ متفرغ اللي تنجموا تلقوا فيها العديد من الكتب التاريخية والعلمية. تعدينا في وسط الأسواق اللي أغلبهم طلع في العهد الحبسي، ومنهم سوق الشواشين وسوق البلاغشية وسوق النحاس بالطبيعة. ما ننساوش اللي في عهد محمد الثالث صادق البيبان متاع المدينة العربي كانت حالتهم سيئة، وتمت ابتداء من عام 1865 إعادة بنائهم. منهم باب كرتاجنة، باب السويقة، باب بنات وباب الجزيرة. وسألنا واحد من الحرفيين والتجار على صناعة البلغة، أصولها ونشرها في بلادنا. عاصمة، شنو مراحل صناعة البلغة؟ أو نبدو بالتيج هكا، التيج هذا هذا التيج كامل نركبوه على القالب، بعد نشدوه في بلاصتو، وبعد كده نعملوا السمان مولته. تجي بلغة هكا، تجي هكا كاملة. أو هذيك صراحة البلغة. وشنو الأصول متاع البلغة؟ منين جات؟ شكون اللي دخلها لتونس؟ البلغة التونسية هذيك الأصيلة، البلغة التونسية أصيلة. البلغة الشمال والجنوب كيف هذه هي البلغة الرسمية. هذه بلغة كيف الشمال كالجنوب يلبسوها، الأغلبية الجنوب يلبسوها هذه. يعني البلغة يعني ما عندها ورود متوارد أكثر في الجنوب؟ يلبسوها مع الجبة، يلبسوها مع القميص، ويلبسوها الصغيرين نتاع التور. حتى الصغير زاد كان تاع الريد صغير لبسوه واحد صغير هكا. سامع عايشك على وقت. وسألنا زاد على الشاشية. هذه الدبي نتاع الشاشيه تبدا هكا كبوس. النساء الكبار يخدموا ب5 باري تولي كبوس هكا. شوف من بعد ما سخون وصابون اخضر تلم تولي هكا تقعد 17 ساعه تقعد هكا تكمش. من بعد شردون ميتاليك تتقرب تتمشط تولي هكا. واو. بعد تحط في القالب باش تاخذ الفورمه نتاع التيت من 26 حتى شي ل 30 الديامتر تاع التيت 30. بعد سوق الالوان، احمر الاصيل تونسي، اكحل الاصيل ليبي. هذيا اسطنبولي ترك سيدي ترك اندلس هكا. هذه شاشيه تونسيه. هاي بنتي الشاشية التونسية، ولكن يلزم نعرفوا أن الشاشية أصلها أندلسي، عندها تأثير عثماني في نفس الوقت.
الشاشية الاسطنبولي أو الشاشية الطويلة أو الفاز. ويقولوا اللي أصل صناعة الشاشية في بلادنا يرجع للقرن الثاني الهجري بمدينة القيروان، وكان في إسبانيا في عهد الأندلس اسم الشاشية غفارة. ولكن في الجزائر الغفارة هي نوع من المظلة يلبسوها النساء، ومصدر كلمة شاشية هو الشاش. وكانوا قبل يلبسوا فوق الشاشية الكشطار، وكانوا النساء يخيطوا الكابوس باليد. في أوائل العشرينات في بلادنا انتشرت الشاشية خاصة عند المناضلين التوانسة اللي هما لبسوا الشاشية الدستورية بكثرة. وفما زاد الصوف اللي يستعمل مثلا لصناعة الشاشية والكدرون والبرنوس اللي جاي من كلمة أبرنوس البربرية أو الأمازيغية اللي هي بيتها جاية من كلمة بيروس اللاتينية. وفما أسامي أخرين للبرنوس مثل البرنوس، سبرنية، سبيرنا وبرنوسو. وتعدينا زادة على نجمة المدينة أو فضاء نجمة المدينة اللي هو مطعم وفي نفس الوقت فضاء ثقافي. وين فضاء نجمة المدينة؟ فضاء ثقافي علاش؟ على خاطر الفضاء هذا مميز بالزليز اللي على حيوط اللي توجد فيه العديد من الأشكال الهندسية، وكما يقولوا تنجموا تضربوا عصفورين بحجرة. منه تاكلوا أكلة تونسية تقليدية كالكسكسي مثلا، وتتأمنوا الزخرفة الموجودة في هذا الفضاء. وصلنا زاد على النحاس اللي هي حرفة، والنحاس كان موجود في أغلب المنازل في القرن الماضي، وهي حصرة على هيك الطاولة نحاس والبراد فضة ونحاس. ولذا مشينا وسهلنا واحد من الحرفيين والتجار على النحاس هذايا وعلى أصوله وعلى مدى استعماله وعلى انتشاره في بلادنا. عسلامة ربي يعينك. عايشك ربي يفضلك. عايش بنتي. باش نسألك اليوم مثلا شنو هي أصول النحاس في تونس؟ من ناحية تقصد أصول النحاس معناتها شنو؟ الأصول منين جانا لتونس النحاس؟ الإنسان جابوه الأندلس كي دخلوا تونس معناتها. معناتها شنو هي الفترة الزمنية اللي انتشر فيها النحاس ولا حاجة أساسية في الدار التونسية؟ نجم تقول ما بعد الاستقلال ولات حاجة أساسية معناتها، ما بعد الاستقلال حتى ما قبل الاستقلال، لكن بعد الاستقلال ولات حاجة مهمة برشا. أكثر رواج معناتها اللي تعرس ولا حاجة تبقى تحضر بالطبيعة. توا ماشي تضمحل ماشي تنقص معناتها. معناتها ما عادش فما اقبال كبير على الحرفه هذه. توا كانوا قبل يعرسوا زعما تجيب الجهاز نتاعها معناتها مقافل كلهم من نحاس مرش مهراسي. توا ماشي تنقص، توا تغى عليها معناتها التكنولوجيا تغطى عليها، ولات حاجه تقليديه يحطوا العباد ياخذوا منها سوفينير. معناتها حاجه تقليديه تقعد معناتها في تاريخنا في تراثنا. ميرسي عايشك ربي يعينك. ومشينا زاد للمدرسة السليمانية اللي تم تأسيسها في عام 1754 من طرف أبو الحسن علي الأول، وهي أولى من الأربع مدارس اللي قام أبو الحسن بتأسيسهم، مثل المدرسة الباشية، العاشورية وبير الأحجار. وقام المعهد الوطني للتراث التونسي اللي تأسس عام 1885 بإعادة ترميمها، وتأسست هالمدرسة هذه في وقت الحكم العثماني، وفيها 18 قاعة مخصصة للطلاب مع بيت صلاة اللي تتميز بمحراب من الرخام الأبيض والأسود. هذا جامع الزيتونة اللي تأسس عام 732 في قلب المدينة، وتم إعادة بناؤه في عام 864 اللي كانت تابعته جامعة الزيتونة حتى العام 1956. وتأسس من بعده جامع القصبة بين 1231 و 1235 ميلادي، واللي تم بناؤه للحكام اللي كانوا يسكنوا بجانب القصبة. ومن بعده جامع القصر وجامع يوسف داي وحمودة باشا وسيدي محرز، وجامع صاحب الطابع اللي تم بناؤه في أوائل القرن 19. وسهلنا زاد على مختلف أنواع الجلد اللي نستعملوها في بلادنا. شنو يعني أكثر نوع متاع العبيد تحب تشريه في الجلد؟ جلد العلوش أكثر شيء يحبوه،
علي شو هما الانواع الاخرين؟ فما علوش، فما الماعز، فما البقري، فما الارنب، برشا موجود. عايشك على وقتك. مرحبا مرحبا بك. وما ننساوش زربيتنا التونسية. عسلامة. عسلامة بنتي. ميساج تحكي لنا على شنو هي الزربية ومنين جيت وكيفاش؟ اساسا قبل هكا كان الزربية كان يخدم بها في اليد باليد هيك، فهمت كيفاش؟ وديما تخدم على الصوف. على الصوف صوف. يا صوف علوشة. اما خدمة اليد تو بما ان احنا تو الدولة تقدمت كل شيء فما تكنولوجيا ما عادش قليل تو المرأة تلقاها تلقاها تخدم باليد. مازلنا محافظين عليها اما تو بلو رابيد تو تخدم بالماكينة. فهمت كيفاش؟ واحنا اون بريفيرونس نعملوا ديسان بليسكو برشا ديسان تو هذا ديسان بغباغ. فهمت كيفاش؟ والزربية هذه ماشين مش خدمة يد. مش هاند ميد هي ماشين ميد هذه فهمت. والميزه بتاعها تو هذه الصوف هذا صوف تونسي فهمت. تقدر المراه على حسب البيجي بتاعها كان باش يخدموه باليد تولي غاليه ياسر. هذه عملناها بطريقه على اساس تكون بيجي تونسيه سافا شويه معقوله. تقدر تزين دارها بحاجه بسيطه وحاجه باهيه. اما المهم تكون تونسيه. نشجعوا الصناعه التونسيه باش احنا ديما برودكسيون موجود. اما ما نشجعوش الصناعه الشينويه ولا الصناعه بتاع تركيا ولا حاجه. فهمت كيفاش؟ المنسوجه باليد يعني لا هذه اصلا الاساس بتاعها نورمالمون تتعمل باليد. اما لو بري اكثر تو معناها كي تبدا معموله باليد تبدا اغلى و برشا وقت. معناها ما عادش عملوها برشا تو باليد ما عادش. فما شادين تو الريتم تاع التقاليد تاعنا التونسيه شادين يخدموا باليد. اما سي بلو شير واغلى ياسر ياسر ياسر. الرونج دو بري مثلا في الفيميني كيفاش؟ الرونج دو بري مثلا حسب الاسعار يعني الاسعار بتاعها حسب هي الديكوراسيون حسب الدقه بتاعت الصوف. خدمه اليد خاطر ساعه الديكوراسيون الديكور بتاعها والزينه الصغيره هذيك تطلب برشا وقت. مش كيما الصوف اللي هو بتاع كيما نقولوا الديشي بتاع الصوف لا فما خدمه وخدمه راه بازي على الديكور على الخدمه بتاعها وعلى الدقه. واغلى حاجه بخلاف الصوف فما الحرير. فهمت؟ الحرير اغلى حاجه هذيك عاد هذيك لي بري فلكيه. فهمت؟ لا اكثر انت المتراج لا توصل حتى 20 مليون و30 مليون انت الخدمه بتاعها. فهمت؟ باهي يعطيك الصحه. ما يمنعش احنا نشجعوا الصناعه التونسيه. ديما الصناعه التونسيه هي الباز بتاعنا ونبعدوا على الصناعه الشينويه والتركي. نحاولوا نوصلوا نتاعنا نحن التوانسه. منتوجنا خاطر منتوجنا احنا لاباس علينا راه التوانسه. هاي اما بو ديفور شويه عزيمه شويه ويد عامله بها يد نظيفه راه في تونس. لا عندنا حاجه نظيفه. اما يلزمها شويه بوبليسيتي باش تظهر. فهمت كيفاش؟ شويه تشجيع من التونسي باش اما نعم بشرط تشجيع من التونسي المشتري وزاد المنتج لازم يعمل حاجه بضمير حاجه نظيفه. فهمت كيفاش؟ خاطر مش هنا بركه باش نوزعوا للخارج والخارج لازم نعملوا سمعه طيبه. هكا ولا لا؟ صحيح؟ نحسيلو يعطيك الصحه. ميرسي بوكو. عايشك. وبعيدا مسجد موسى. هذا كان العمل متاعنا ومازال